اهلا وسهلا بكم متابعي قناه المال برنس. النهارده يمكن اكلمكم في حلقه مهمه شويه لاي حد معاه ذكر او معاه نتايه ومش عارف الميعاد الصح اللي هو يجوزهم فيه. يعني طبعا اي حاجه في الدنيا دي كلها ليها مواعيد ولها سن بلوغ والكلام ده كله. اول حاجه طبعا هكلمكم يمكن سن النتايه بيختلف عن سن الذكر في البلوغ. اول حاجه مثلا خلينا في النتايه تمام يمكن بيجي لها اول ميعاد الحيضه او الدوره الشهريه بتاعتها في سن ال6 شهور. ممكن تتاخر شويه لو النتايه حجمها ضعيف او جسمها ضعيف شويه توصل ل7 شهور. اقصى حاجه خالص 8 شهور. يعني النتايه لو فاتت 8 شهور ولسه ما جالهاش الحيضه ممكن توديها للدكتور لان ممكن يكون حاجه مشكله في النتايه. ده اول حاجه. طب تاني حاجه الذكر سن البلوغ عنده يبدا ممكن من 10 شهور او 11 شهر. طبعا بتلاقي ان الذكر ان هو عايز يتجوز والكلام ده، بس طبعا ما يفضلش انت تتجوزه في السن ده. هكلمكم برضو في ميعاد الصح انت تتجوز الذكر والنتايه. تمام. طب نيجي النتايه تمام دلوقتي حاضت اول حيضه ليها. طبعا ما ينفعش تتجوزها اول حيضه، تستنى تاني حيضه ليها. هي طبعا ما تطولش كتير تاني حيضه. يعني تاني حيضه ممكن تلاقي جات لها مثلا وهي عندها 11 شهر، تقعد بالظبط 3 شهور 3 شهور ونص 4 شهور بالكتير قوي وتحيض الحيضه التانيه. لان طبعا لو جوزتها في الحيضه الاولى هتتعب النتايه، هيجي لها مشاكل انت في غنى عنها. اول حاجه انت بتوقف نمو النتايه، دي بالنسبه لاول حاجه. طب تاني حاجه ان ممكن لا قدر الله النتايه تولد ما تستحملش مثلا موضوع الولاده فالنتايه تموت، برضه انت كده تلاقي ان الجروه ماتت. طب تمام. طب تالت حاجه ممكن النتايه برضه تولد والكلام ده كله، بس حتى لو جراوي برضه يعني ربنا رزقك فيها وطلعت هتلاقي ان الجراوي طالعه ضعيفه، وان طبعا انت كده تسببت ان النتايه بقت ضعيفه. فطبعا يعني دي حاجه كلها الحاجات دي كلها انت بغنى عنها. فانت يعني احسن حاجه للنتايه سن الحيضه الثانيه. يعني برضه زي ما تجيلها اللي هي الحيضه الثانيه جات لها في 11 شهر 12 شهر، ده احسن ميعاد ليها. ده بالنسبه للنتايه. طب بالنسبه للذكر ان احسن برضه ميعاد للجواز الذكر من بعد السنه. يعني كل ما خاطر الذكر ان هو يتجوز بعد السنه فده طبعا احسن للذكر. انت برضه بتتعبش عصب الذكر وما توقفش نمو الذكر. ده بالنسبه للذكر والنتايه. تمام. طب دلوقتي انت لما جيت جوزتهم تمام والنتايه طبعا ربنا رزقك فيها وولدت والكلام ده كله. اول حاجه طبعا انت النتايه لما تحيض برضه يمكن حاجه نسيت اكلمكم فيها. النتايه حاضت تمام الحيضه التانيه وجوزتها. اول حاجه يمكن بتستنى النتايه مثلا نزلت الدم الاحمر النهارده تمام، بتستنى عليها 7 ايام. 7 ايام بتكون النتايه نزلت الدم الاحمر وخلاص بدات ان هي ايه نضفت. اهم حاجه استنى على النتايه لما تنضف، اوعى تستعجل عليها وتجوزها والدم لسه عليها. يعني انت كده ممكن لو الذكر يتجوزها اول حاجه يمكن ما يحصلش حمل او ممكن تحصل حمل والجراوي تنزل ميته. تمام. ده بالنسبه للنتايه. طب بالنسبه الذكر ممكن يحصل له صديد ويموت. ده بالنسبه للاثنين. فانت بتستنى من بعد حيله النتايه 7 ايام. وبرضه لو لقيت النتايه لسه ما نضفتش خلال ال7 ايام ممكن تكون النتايه حدتها يعني بتطول شويه، استنى لغايه لما تلاقي النتايه منعت الدم. يعني النتايه مثلا تابعتها النهارده كان عليها شويه دم، يعني بتلاقي الدم بدا يفتح كل يوم بالتدريج. النهارده مثلا النتايه كان عليها دم فاتح خالص، تاني يوم بص عليها لو لقيتها مفيش دم خالص تمام ده الميعاد المناسب انت تتجوزها. طب جوزتها النهارده تستنى بكره تريح الذكر والنتايه، بعد بكره يعني يوم ويوم بتفوت يوم ويوم. طب هو احسن حاجه تجوزها فيها 3 مرات. 3 مرات عشان تضمن. يعني الاولى دي بتبقى اول جوازه، الثانيه بتربط يعني بتبقى ربط، الثالثه تاكيد. اللي هو ال3 جوازات دول تاكيد. برضه في طبعا كلاب يمكن برضه بتحصل لها ان هي تبقى حامل من الجوازه الثانيه، بس انت طبعا يعني عشان تامن نفسك فانت احسن حاجه ال3 جوازات يوم بعد يوم، عشان برضه بتريح الذكر والنتايه يبقى يوم بعد يوم. وتم برضه باكل النتايه وهي حامل وكده. والنتايه برضه بتلاقيها بدا يبان عليها الحمل من بعد 35 يوم. بتلاقي ان النتايه بقى بدا بطنها تعلى، ويعني برضه ما تبصش لحكايه ان هي يعني لازم بطنها تملى او لا. يعني النتايه يمكن برضه بيبان على بطنها جامد اللي هو قبل ما تولد باسبوعين. بعد كده برضه يعني كل يوم بتلاقي النتايه بدا يبقى في يعني بطنها تكبر بطريقه ملحوظه. واول اسبوع برضه بتلاحظ على النتايه ان النتايه بتلاقي اكلها بدا يبقى ضعيف. يعني يمكن اول اسبوع بتلاقي النتايه يمكن مش عايز تاكل، تاني اسبوع او تالت اسبوع بتلاقي النتايه نفسها اتفتحت. يعني طبعا اول اسبوع بتبقى تعبانه شويه، لكن بعد كده بتلاقي ان الجروه بدات اللي هي تبقى في بطن النتايه وتنمو. فالنتايه تلاقي نفسها بعد كده بدات نفسها تتفتح الاكل. تمام. ومده حمل النتايه بتبقى 60 يوم لغايه 68 يوم. يعني معاك من سن اللي هو ال 55 يوم لحد 68 يوم تفضل متابع النتايه فيها. وبرضه النتايه يمكن قبل ما تولد بالحوالي يمكن 3 ايام يمكن النتايه بتمنع الاكل خالص. بتلاقي النتايه ان هي مش عايزه تاكل، تبقى
قاعدة في مكانها. طبعا انت بتهيئ لها المكان وتفرش لها حاجة في الأرض لو هي مثلا محبوسة في أوضة أو الكلام ده، تفرش لها عشان حتى لو ولدت بالليل أو الكلام ده تبقى منور لها لمبة. النتاية بتاعتها تبقى شايفة جراويها وهي بتولد. ولو النتاية أول مرة تولد يستحسن إن انت تبقى متابعها. ولو لقيت برضو إن النتاية عندها مشكلة إن هي تولد الجراوة ورا بعض بسرعة، انت ممكن تجيب لها حقن الطلق من الصيدلية. يعني في حقن الطلق بتتباع في الصيدلية، انت ممكن تجيبها لها. برضه هوريكوا صورتها دلوقتي، ثانية واحدة. فانت طبعا لو لقيت مشكلة عند النتاية إن هي تولد أو الكلام ده كله، فانت هتجيب لها حقن الطلق. طب هو الغرض من حقن الطلق؟ الغرض من حقن الطلق مش إن هو انت مثلا عايز إن الكلب ده تولد بسرعة، لا طبعا، فده يمكن انت كده هتضر النتاية. بس هي حقن الطلق ملهاش أي ضرر طبعا على الكلب. يعني طبعا لو ليها ضرر على الكلب فانت كده يعني انت لو جبتها حتى في أي حالة انت كده هتضر كلبتك. يعني أنا بستعملها عندي على طول الكلاب اللي عندي، بس مش بغرض منها إن أنا أخلي الكلب ده تولد بسرعة، لا. الغرض من حقن الطلق ان النتاية لو عندها عصر في الرحم او الرحم بتاعها مش مكب بطريقة صح، ان هي الجراوي تطلع. فطبعا كل ما الجراوي محبوسة في بطن النتاية او موجودة في بطن النتاية، فطبعا انت كده يعني نخلي الجراوي يمكن فرصة ان هي اصلا تموت جوا بطن النتاية. يعني طبعا بطن النتاية فيه مية بتاعت الجراوي او اللي هي السائل السلالي بتاع بطن النتاية. المية دي كلها طبعا بتنشف او بتخرج مع النتاية اثناء ولادتها. فطبعا فانت كده بتصعب الدنيا جوه بطن النتاية وعلى الجراوي ان هي تخرج. فانت طبعا بترجع ان انت تجيب حقن الطلق، هي دي حقنة الطلق اسمها اوكسيتوسين. او انت ممكن تروح اي صيدليه تقول له عايز حقنة طلق اوكسيتوسين، او اي عياده بيطريه، او ممكن لو جنبك مستشفى طبعا تبقى وفرت على نفسك، انت ممكن ما تلاقيهاش. او انت ممكن قبل ما نتايتك تولد تبقى انت طبعا حاسب لها باسبوع، تحاول انت تجيبها تخليها عندك احتياطي، بحيث لو حصل اي مشكله ان النتايه ما عرفتش تولد بسرعه او ما عرفتش ان هي تنزل الجراوي ورا بعض. طبعا هي المده ما بين كل جرو وجرو بتبقى تلت ساعه، دي يمكن الرينج بتاعها. لو لقيت النتاية مثلا مطولة ما بين كل جرو وجرو او النتاية مش قادرة ان هي تنزلهم، فانت مش اقل حاجة تروح تلجأ للولادة القيصرية والكلام ده كله، لا. فانت تخليها عندك احتياطي، تخليها عندك وقت ما النتاية تولد تبقى متابعها. لقيت في تأخير لا اديها لها. طبعا بتاخدها نتاية عضل وتسحب السرنجة طبعا وبتديها في ورك النتاية عضل، تديها لها كلها، مش هتحصل حاجة على النتاية. اسمها اوكسيتوسين. او ممكن تقول للدكتور عايز حقن الطلق، ما تقلقش ما بتضرش بالنتاية، بالعكس هي هتساعد لك ان الجراوي تنزل وان شاء الله يعني متحتاجهاش والكلابيلك تولد ولادة طبيعية. واتمنى ان اكون افدتكم في الفيديو. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. شكرا.